السلام عليكم ورحمة الله. اليوم جبت لكم وصفة ديال البيني اللي كيجي رائع وخفيف من الداخل ما معجنش. الوصفة تيبغيوها الوليدات الصغار والكبار. كنتمنى هاد الوصفة تنال الاعجاب ديالكم، وخليونا دابا مع الفيديو. انا غادي نوريكم الطريقة باش غادي تقادو هاد البيني وبالصحة والراحة مسبقا. دابا غادي ندوزو المقادير. عندنا غادي نديرو 3 الكيسان ديال الفرص، غادي نزيدو عليهم بيضة وحدة، نزيدو عليهم ملحة، نزيدو عليهم معلقة الخميرة، وغادي نزيدو عليهم معلقة ديال السنيدة، وغادي نزيدو عليهم واحد 2 معالق حتى 3 ديال الزيت. والمعتمد عندي مسحوق البرتقال اللي كنستم به تقريبا جميع الوصفات، بحكم انني انا عزيز عليا مسحوق البرتقال. على بركة الله نبداو. نضيفو بيضة كاملة فوق داك الطحين، ونضيفو عليه شوية ديال الملحة، نضيفو عليه معلقة ديال الخميرة ديال الخبز، ونضيفو عليه معلقة ديال السنيدة باش تفعل لينا الخميرة، ومن بعد غادي نضيفو داك المسحوق اللي بغى يديرو، اللي ما بغاش يدير فاني ولا يدير الحامض ولا. من بعد غنضيفو 2 معالق ديال النيدو، كيخليو هاد العجينه ديال الطبقه وهشيشه. من بعد غادي نزيدو 2 معالق حتى 3 ديال الزيت. دابا غادي نديرو كلشي في العجانه، وغادي نزيدو عليهم الماء دافي حتى تدلك مزيان مده ديال واحد 15 دقيقه حتى 20 دقيقه في العجانه. ومن بعد غادي نرجعو باش نشوفو العجينه ديالنا. من بعد ما تجنات العجينه كنحصلوا على العجينه في هذا القوام هذا، كتلصق شي شويه، خاصها تجي شي شويه مطلوقه ما تجيش قصحه باش كيجينا البيني من الداخل مفشفش وما كيتعجنش. دابا غادي نغطيو العجينه بالسلوفان، وغادي نخليوها ترتاح مده ساعه ولا ساعه ونصف حتى يضاعف الحجم ديالها، ونتلاقاو باش نشوفو كيفاش ولات العجينه. هانتوما كتشوفوا العجينه من بعد ما تضاعف الحجم ديالها. هانتوما شفتوا الحجم كيفاش كان وكيفاش ولا ديال العجينه. كتخمر مزيان، كنخليوها حتى كتخمر مزيان. كنرشوا شويه دقيق على السطح علاش غادي نخدمو. نجبدوا العجينه ديالنا باش نحاولوا نطلقوها على السطح ديالها ديال العمل. لقاش العجينه خليناها ما قصحاش بزاف مطلوقه، يعني ضروري غادي نستعملوا طحين باش ما تبقاش. هانتوما كيف ما كتشوفوا راه كتلصق في اليدين، مي نحاولوا نرشوا الطحين نتوما ما تخافوش من الطحين، نزيدوا الطحين حتى نجمعوا
العجينة ونبداو نطلقوها بالمدلك. ثم كما كتشوفوا راه باقي العجينه كتلصق، باقي خاصها الطحين. غنضيفوا لها شويه ديال الطحين على السطح ونطلقوها مزيان حتى نحصلوا على واحد السمك ما هو غليظ ما هو رقيق، يكون متوسط. نستمروا بحال هكا. حنايا لقينا السمك اللي بغينا. دابا غادي ندوزو لتقطاع كل واحد وباش يقطع على حسب الحجم اللي بغا، واش كبيره واش صغيره واش موين. انا كنفضل نقطعها بهاد القطاعه. كيعجبني هاد الشكل هذا، هاد القياس هذا. هانتوما كما كتشوفوا هاد القياس كيجي زوين. اللي عنده قطاعه يديرها، يقطع بكاس يقطع باللي كان ماشي مشكل. من بعد ما قطعت الدوائر ديالي، ها هو السمك اللي خليت في البيني. كاين اللي كيبغيش يتقبها من الوسط، انا كنبغي نتقبها من الوسط. كيبغي يخليها هكاك هكا كتجي نيت مدوره وكيتنفخ البيني كيجي خاوي من الوسط. ولكن انا ضروري كندير ديك التقيبه اللي كتكون في السفنج في البيني القديم الاصيل ديالنا. بحال هكا كيجي. انا نستمر هكا حتى نكمل كاع الكميه اللي عندي. هانتوما كما كتشوفوا انا كملت الكميه اللي عندي وغادي نخليهم يخمروا واحد 15 دقيقه. من بعد ما خمر البيني ديالنا هانتوما كما كتشوفوا ضاعف الحجم ديالو، ما بقاش في داك السمك اللي قطعناه. هانتوما كيبان لكم. وجدت واحد التبصيل ندير فيه سنيده باش نحط البيني مباشره من بعد القلي في سنيده. دابا غندوزو لعمليه القلي. غادي نحطو البيني ديالنا باش يتقلى. هانتوما كيف ما كتشوفوا راه الزيت سخونه، ضروري خاصها تكون سخونه بزاف عاد ممكن نحطو البيني يتقلى. هانتوما كيف ما كتشوفوا راه الزيت سخونه بزاف. حنا كنحطو البيني ديالنا على حسب الحجم ديال كل مقله شحال ممكن تهز ديال البيني، وغادي نتسناو عليه حتى يتحمر مزيان من ديك الجهه عاد نقلبوه. دابا ملي تحمر وخدا اللون الذهبي حنا غادي نقلبوه. هانتوما كيف ما كتشوفوا اللون ديالو. تخليوه يتحمر بزاف باش ما يجيكمش قاصح. هانتوما شفتوا اللون اللي كياخد. من بعد ما يتقلى
من الجهة الأخرى. نتوما غادي نبداو نحيدوه من بعد ما كيتحمر البيني ديالنا. هانتوما كتشوفوا اللون كيفاش ولا. كنحيدوه نسقطروه مزيان من الزيت، نحيدوه ونوضعوه مباشرة فوق سنيد. هانتوما من بعد ما وضعناه في السنيده، من بعد ما سالينا البيني ديالنا، هانتوما كتشوفوا كيجي خفيف بزاف من الداخل ورائع في المذاق، مندسم بالليمون وفيه مقادير اللي متناول الجميع وفي كل بيت. كنتمنى هذا البيني ينال الاعجاب ديالكم وديروه لي كومونتير واش عجبكم ولا لا.